نأكد تاني زمن الدسدسة والغطغيط والسرقة ده انتهى. هنا نحن عاوزين نعيد للشعب السوداني حقوقه، ونحن كلنا واقفين صف واحد ورا الدعم السريع ورا جميع القوات النظامية عشان نستعيد للشعب كل ممتلك. هذه الشركات اللي تابعة للقوات النظامية 50 شركة للجيش، جهاز الأمن نعم. كم شركة؟ لا إذا سمحت لي هم 34 شركة لقوات المسلحة، 15 شركة لجهاز الأمن، والمتبقي للشرطة. نعم. ولم تسجل شركة مثلا واحدة من القوات التي تتبع كذلك قوات الدعم السريع، هل هنالك شركات مسجلة باسمها؟ ليس هنالك شركات مسجلة باسم الدعم السريع. نعم. ولكن طبعا نحن نعرف انه في شركات بتتبع للسيد، يعني طبعا السيد مثلا عبد الرحيم دقلو، في عندهم شركات يعني خاصة بهم. هذه شركات خاصة. ايوه نعم. وكشركة الجنيد وكده. نعم. ودي كلها شركات طبعا بتؤدي الضرائب بتاعتها وبيتم متابعتها من نعم. من الجهات العدلية وكده. نعم. لكن من ناحية الرصد الحالي لا توجد شركة للدعم السريع في الشركات اللي نحن رصدناها.